السلام عليكم. انا راح نحاربوا الجريمه، صحاب الزينة اللي يجوا يزنونا في حومتنا. هامليك ورام les couples. اي. انا نضربوهم، انا. اصلا اروح منها، اروح نهبطوا منها، اروح نهبطوا منها. بزاف كنا من. لا لا، هاولي كاين دروج، اروح دروج spécial، دروج spécial نهبطوا عليهم. ربي يسترنا برك، انا راني مريض شويه. العربي يفهم غير بالقزول. لا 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 لا، اللهم انصرنا لا. بدير الخير. شوف شوف، اسمعين، اروح اسمعين، اروح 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 اسمعين، انا اسمعين هيا. راه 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 راه، راني موراك يا ربك، ما تخافش كاع باك القميص. قزول، نبدو لهم قزول. اسمعين هيا. ها اسمعين هيا. بلي بروف. هذو عرفتوا على لهم غير هذا. مطرق، نديرهم بالمطرق. اسمع، ما تقلقش، اسمع، فيلمي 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 les preuves. Les preuves. Les preuves، هذو جاو لحومتنا، فهمت؟ الناس تموت في الحج وهم قاعدين هنا. هذا ها. اي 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 اي، اخرج هيا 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 حبيبنا، هيا يلا يلا هيا هيا، انت انت انت، هيا اخرج اخرج خماس. هيا هيا اخرج هيا هيا. معليش خويا، روح انت روح. كانوا الخماس اللي يجوكم، ما كان والو خويا، روح حق الحرام. هاي هاي هاي، شوفوا هاي، كل واحد يروح يدير قدام الرموش يحب هيا. واش نتوما جايبين هنا الاخر تاعكم وجايين هنا البيت، راحوا قدام جاتهم. ربي في داركم تتعاوني في يماك نقاب وربي، روح روح روح. ب les preuves، ها عمي ربح. هذو راهم في الجيب عمي ربح. نساو هذه حبيبنا، نساو هنا هذه parce que ديارنا هنايا. ما تقعدش هنا، روح. واش قاعد بك؟ تحب نجي نقعد قدام داركم بمدامة؟ قدام دارك هيا. تحب نجي نريح لك قدام داركم بمدامة؟ ما تجيش تهدر مالا، قلت لك نوض نوض. راح راح راح. ما تهدرش. راح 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 راح. ما تريكلاميش، اسكت. راح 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 راح، امشي امشي، تخلف شيء. آه. Parce que لو مش في داركم، قدام داركم ما تهدرش هكذا. هيا راح راح، امشي خر على روحك، هيا هيا، نهي المنكر هيا. ايه، مازال واحد. مازال، ما بقى خلوهم يجوا يزنونا في ديارنا، وش بك؟ اي سي محمد. خليها. هيا. هذا تاع هيا هيا هيا، نوض هيا، هات قاعد هيا، هات قاعد. واش ولا un lieu de rendez-vous هنايا؟ ها ولا un lieu de rendez-vous هنايا؟ كاع يجونا هنايا، كيفاش كاين هنا؟ روح قدام داركم هيا، ما روح روح، هات روح اديها لدارك. كما والو. اديها لدارك. نحكي معاك ايوا. اديها لدارك. ما والو، روح اخويا، اسمع، روح والصباح نعرفك بعد الصباح لك انا ما حبيتش دير عليا خلاص، راك ما درتش عليا خلاص. خويا يعني ما شتكش، ربي يرحمكم، ما يدورش ليكم ولا انا تمشي لكم ولا نجيك ما نتبع ليك، فهمتني؟ صاحبي نسقسيك حبيبي، لو كان نجيب صاحبتي قدام داركم وفي داركم، واش تهدر؟ واش تهدر؟ واش دير؟ اسمح لي واش خويا. دير؟ لا شوف، انا نهضر من بعد تجاوبني. واش دير نتايا؟ نجيب صاحبتي قدام داركم. ما رضاش. خلاص، ما روح لدارك هيا، روح. روح روح روح، اسمعي هاي، هذا هو كبير، روح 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 روح، ما ترجلش، روح. روح إيه، روح روح. روح، روح، روح. واش راني ندير؟ هاك مليح كي ما ضربناكش هنا، روح روح، يجوا عباد مقودين اكثر مننا، غير روح روح قود. سلام سعيد، اي دبنا عشان كان بردان هنا في حمدنا. C'est اسمع, si c'est pas nous qui font ça, la police fait rien du tout. ولا الحكومه هي راضيه، هذا الشيء هذا راضيه، يجوا يسنوا لهم قدام ديارهم. هيا خلاص، روح، ما تحكيش. حبيبنا حبيبنا حبيبنا، هاي فضلت المشكله، روح لدارك، ربي يسهل عليك، روح. وين كنت من خلاص، ربي يربحها. اسمع، j'ai toujours dit, tant qu'il y a des hommes sur terre, c'est pas encore la fin du monde. كان ربي يربح ولا واحد ما على بالو. الرجال. لا لي. هات سلامة الرجال، هاملك وراهم، الله يبارك اسماعيل. يسلمك. هاملك سلامة الرجال اللي هم يحوزوا معنا، ها. جهاد دير. اه، c'est normal، جهاد، إيه. جهاد، إيه. جو هام ديارنا، شوفوا يا ناس رانا ظالمين. هام ديارنا وهام لك les rochers هنا، يجوا يزنونا في les rochers هنايا. ها هنا يدرق من ال rocher هنايا ويزني ويدير واش يحب، وصحاب الشراب كذلك، وصحاب الشراب كذلك. دوكا ولا النهي عن المنكر، المطرق وخلاص، اللي قدام ما كانش قسرة، لازم نحوزوهم كاع. هام لك رايحين les couples، هام قدام ديارنا، ها هام ديارنا، شوفوا لا رانا ظالمين. هام لك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يهدينا ودعونا معكم، فهمت، دعونا معكم بالخير ان شاء الله، ربي يقوينا على هذا ال fléau هذا.